بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين كالمبتدعة والمشركين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوة الإيمان، في هذا اللقاء المبارك أذكر لكم عن الأمن الفكري، من المنح الربانية الكريمة، من النعم العظيمة التي ينعم بها الله عز وجل على عباده، نعمة الأمن، ألا يخاف الناس في مجتمعاتهم، يسعون في طلب أرزاقهم، يؤدون عباداتهم وهم في أمن على أعراضهم وأموالهم وأنفسهم. فالأمن نعمة عظيمة لا تقدر بثمن، لو وزنت لعادلت الدنيا بأكملها. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الحسن الذي رواه الإمام الترمذي في سننه من حديث عبيد الله بن محسن الخطمي الأنصاري رضي الله عنه: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. فالذي يعيش في بيته بين أهله وأبنائه صحيحا سالما من العلل والأسقام، عنده ما يكفيه من قوته ليومه فكأنما أعطي الدنيا بأسرها. ووالله ثم والله لو خير العاقل بين الدنيا بأكملها بملذاتها وشهواتها وبين أن يعتدى على عرضه لاختار سلامة عرضه ولو خسر الدنيا بأجمعها حتى لو كان ذلك على حساب حياته. أبليوان كينا لقاء ما كان كيست وانتي وليف دبر سنو أمني فكريتي. أمن الفكري جتون فكرا نما ياني نما نجاهته. كان درا نمني ربي نغرتي نعمة إسا فيا إسا فكني نجا إسا فكني دلقا إسا أكبر بادت دلقتي عبادة إسا أكبر بادت دلقتي رزق إسا أكبر بادت بربادتي صداتك ملي نجاهن به نجاهن قلي نجاهن ور إسا كيس جولي إسا كيس ماتي إسا كيس يارتي إسا برا fira isaa obboleewwan isaa abbeerota isaa adaadota isaa eessumman isaa keessa hunda agartee maatii isaa keessa nagahan jiraatee wanti guyyaa nyaatee galgala nyaatu isa bira jiraatee yoo jedhe akka waan duniyaan guutuun isaaf walitti qabamteeti jedha rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf hadiisa keessatti wanti agartee jedhame hadiisa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam kan إمام الترمذين سنن إساء كيست وديس كيست أكجل الرسول صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه، نمني بري صفتي سنرى حالا سربي إساء كيست نجاها بهاتهن. سربي جتشون نمني قرين أغرتي آلي إساء فر إساء إلمان إساء أكنجل مرانو إنهي كما جتشا. نمني ور إساء كيست من إساء كيست آلي إساء كيست بيا إساء كيست مكينة إساء كيست نجاها تهي نجاها قباتي ربي نجاهان إستي بريسيسي معافا في جسده قام إساء كيست اللي أمو نجاهان بريسفته كقام نساء الرهن الرتين كركون تكو سرنجهين كمتان لكمنه كغران لكمنه كميل لكمنه كجسمين إسان لكمنه كجسمين إساء قوتون نجاهته عنده قوت يومه نيان قويا إسا
kan guyyaa gadaa nyaatee cashaa nyaatu ka isa bira jiraate iraataa fi akka afaan keenyaatitti iraataa fi misaa ka jedhan san namni waan guyyaa nyaatu qabaatee waan halkan iraata nyaatee bulu qabaatee jedhee waan boruuti rabbitu isaa yaada ta boruuti yaaduu hin qabu namni rabbii waan haganaa isaaf godhe akka waan duniyaan hundi isaaf walitti qabamteeti akkana jedha فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها أكوان دنيا بك جرت مرة بأجمعها جتة بك مجرت مرة ملذات إسي فرأتي قوتوان قبضون أكوان دنيا إساف ولدتك أبامتيتي أكوان ملكاتي جتة فنافس الرتي أسر عبد الله بن عمرو بن العاص الرأودي السنامني توهي إسات رفيه جاء رجل إليه فقال يا عبد الله ألسنا من فقراء الصحابة جنان أكي جدين عبد الله بن عمرو بن العاص أكي جدين ألك زوجة تأوي إليها قال الرجل نعم ألك مسكن تسكن فيه قال الرجل نعم قال أنت من الأغنياء قال عبد الله بن عمرو بن العاص إذن أنت إذا عندك زوجة وعندك بيت تسكن فيه وزوجة تأوي إليها فأنت من الأغنياء كثير يو جارتين سبيرا جرات جارتين اتقلت جارتي يو قبات أكسم مني اتقلت مني كيس قلتو كسيسترو يو قبات أتدور السراي يجرين إيقاس نمتي چاوان كي جرين فزاد الرجل ولي خادم اللي قبا جرين إيقاس عبد الله ينك جرين إذن أنت من الملوك آتي خادمك أبدا نمسي قدم جارتي قبدا agartee qalbii tantee xumaaninaa itti argattu mana qabda ka keessatti hara baafattu kanaafuu ati minal muluuki ati mootii irraayyii mootota irraayyii malee fuqaraa irraayyii miti jedheen kanaaf obboleewwan keenya namni duniyaan agartee duniyaa isaa kana keessatti nagahaan bulee nagahaan oolee waan guyyaa san nyaatu waan halkan san nyaatu qabaate akka waan duniyaan guutuun إساف ولدتي قبمتيتي يجرى الرسول صلى الله عليه وسلم نعم كناف ووالله ثم والله ربي تككد أما اللي إردي بأي يرولا مكاكت لو خير العاقل نمني أقلي قبكوني وصوفلتهم فلا تشيفمي ودو إردين كان كيبدو ويمو آتي دنيا قوتو ربو ويا دنيا قوتو ربو ويمو إردين كان كيسر تقامي qaamni kan kee kun sirraa hir'atee jechuutu sii caala odoo jedhaniini duniyaa isaa guutuu waan isiin qabdu waliin dhabutu naaf caala jedha malee irdiin isaa tuqamuu namni tokkolleen kan filatu hin jiru jedha. Fal'amnu ni'imatun nagahaan bahuun nagahaan galuun nagahaan ooluun fikraan namaa agartee sahiha tahuun ni'imaa guddaa ayyuha al-ikhwa وهو ما جاء الشرع بسببه وما أنزلت الكتب وأرسلت الرسل إلا من أجله وانت ربي رسول إرجيف وانت ربي كتاب بوسيف كناف كما قال تبارك وتعالى أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون ربي كنا يروق كفار قريش إرت نعمة إساني فقود إساني يادتشيسو أكجروا أولم يروا إن أرغني أنا جعلنا حرما آمنا نتغرتي حرمكنا نجها آمنا بكيك متو ور حرما إن كبجما بكجيتو إن تقامو إلو لمو رزقي نجمتي اتياتي يجبى إليها ثمرات كل شيء نكم آيات براتك ستجر بكي هندا ثمراني ونسلا نمني تجم وچتيا ويتخطف الناس من حولهم إسان ممقتي نمني كون بطمي كون أجيفمي كون ساممو إسان أكا نجاهن جيران كنا شكري ربي ما انقلشيني tokkochummaa rabbii kana maaliif agartee hin aqarrarree jedhee rabbiin kenna isaan irratti herrega jecha afa bil baaxili yu'minuuna baaxilatti amananiiti wa bi ni'matillahi yakfuruuna ni'ima rabbii kanatti kafaranii jedhee rabbiin isaan irratti inkaare jecha naam wa amara qureeshan rabbiin agartee rabbiin qureeshan hin ajaje maalitti ajaje ayyashkuru ويتفرغوا لعبادته
نعمة ربي إساني في كن كنا عبادة ربي كيست تفرقان تهني ربي إساني غلطهم فتوتي إسان أجاجة. نعم كناف نقدي إساني كيست مكاسب إساني كيست بكي ديمن هندتي رزقين إساني نجاهان إساني ترفتي قلقلا غنما بكجيرانتي ربي نجاه إسان قولي قرد ديمن مرتي نجاها وآمنهم الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لإلاف قريش سورة قريش كيست ربي لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ربي كنجر قريشان يوغر شامي دي من اللي نجاه رحلة لما قبني رحلة انت كتشاميتي تكا موت يمني غر يمن اللي يو ديمن ور حرماتي ور غرتي صدنا حرماتي جرانم تقول لك إسان تكونجرو غرا شامي اللي يو ديمن إسا ور حرماتي ور كبجمو دجراني بكون دتو كبجمن ربي نغرتي بيلر إسان نياچسه صدا الرا بك ديمنيف بك جيراتنت اللي نغا إسان غودي ماليف غلط ربي هنغلشينه جدي ربين إسان الرت غرتي نعمة إسانيف غودي كنا إسان الرت الرجاجة. أيها الإخوة فإننا في هذه البلاد الطيبة المباركة بيام كيس جروتنا كيست بيام مملكة كنا كيست ربي نغرتي موتوت إسانيتي في شعبي إسان اللي ربي هاتيسو. نعم بيا بركة قبضو كيست نحمد الله تعالى على نعمة الأمن بصوره وأشكاله نعمة أمني لا كنجاها جم هندانو كرا هندانو كاتوكلين كيسانفين إرتي أجرتي مملكة حكومة إساني نشكر ربي نجرتي بعد ربيتي إسان شكر رجتة نصبه إن ننفنا ونمسي إن ديفنا آمنون هانا نجاتاني نمني توكو أجرتي كواسو داتونجرو كرا ديمو كيست سيارة إسا كيست منا إسا كيست وما تكون صداتو نجاهان به نجاهان قلا لا نخاف على نفس ولا دين ولا عقل ولا إرد ولا مال دنيا الرتلة إرد الرتلة مال الرتلة عقلي كين الرتلة وان تكلي ونجرتين صدانو إنجرو هذه هي حقيقة لا يدركها لا ينكرها إلا سفيه أو نما غرتي عقلي نساء هرؤوتاتي في نما قواته ملي نيما كنا نيما غرتي ربين سببا غرتي بيا كنا كيست بيا نغا كنا كيست نوتاي كنا نمني انكارون جر نما قواته نما صاحب هواته ملي ولكن من باب الذكرى من باب التذكير الذي تنفع المؤمنين يكون من باب الذكرى التي تنفع المؤمنين سببا غرتي يادچيسو مؤمنة فيدي جچو تيف يوجد نوع من أنواع الأمن إن أرقم غرتي نوع إن غوصا غرتي أمن إرى يجب الاعتناء به إسات يادهون إسات غرتي أكان اهتمام كنون كان برباجسو كان دير كما تهوجد والاهتمام لأجله إساف يادهون جد والهرس عليه إسرت أموتو سرتي إتي يادون وهو أمن أفكارنا كوني أمن أفكارك الناس أكما نجان أولي نجان بولي نجان قالو أكسم فكران كينا اللي فكران إلمان كينا فكران ماتي كينا نجاهتهون برباكي سارجت. نعم فكرة وأفكار أبنائنا وبناتنا فإذا اختل الأمن الفكري اختل الأمن كله لا تحفظ نفس ولا عقل ولا نسب ولا مال. وبلوان كينا يو فكران نما نغان تهين نمنا غرتي ومارغ جلا ديمي حزاب مادة جلا سيكي فكران نما غرتي نغان تات عقلين تينن تيفمت علمان كينن تيفم أبناني كينن تي دنيان تينن تيفمت لبون تينس ان تيفم نان باكو مارغت نمنا غرتي ومادة جلا ديمي فكرة هنتاني فرأتي وان هنتاني دلغا وان تاتيف فكران كينا نغاهتهون أكان برباچي سارا أجج. أيها الإخوة فالأمن الفكري مطلب شرعي وضرورة دينية وصمام أمان بإذن الله تعالى ولن تستقيم الحياة بدونه ولا يوجد ولن يقوم بنيانه إلا بالدين وشعائره وعلى رأس ذلك التوحيد. يقول الله عز وجل الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ربين كينا كجر أمني نغرتي
فكرا نما نجاهتهون مطلب شرعي ضرورة قرتي دينية ضرورة دركما فكرا نما نجاهتهون بدء الرا شرك الرا نفاق الرا وانا قرتي هنتان الرا أحزاب الدادة الرا كلهن منجا وسطا منجا قرتي سلف الصالحة إرديمون برباچي سارجتا كنافو دين إنما قد انتابتو يو فكرا نما نجاهتهن دين اللي قد انتابتو أكسم ملي يو فكرا نما نجاهتهن توهين نمالله الأرقم أكسم لبو نمالله نجاهن تاتو دنيا نمالله نجاهن تاتو إلمان نمالله نجاهن تاتو وجتا ربي أكجر الذين آمنوا إسانا أمنني ولم يلبسوا إيمانهم ولم يخلطوا إيمانهم جتا إيمان إساني ظلمي كإتمكين الظلم وهو الشرك شركي لا وهو ضد التوحيد فلا توحيدات يقول الإمام أحمد في مسنده لما نزلت هذه الآية الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم شك ذلك على الناس وقالوا يا رسول الله فأينا لا يظلم نفسه آيان نتنبوتي جنان أكا إمام أحمد دبتانيتي هدو صحابة الرت دبين كني جبات إنو كينا توكو كينا كمتو كمي كينتو ودو شركين دلقين ودو غرتي نفس إساهم ميدين ودو لبو إساهم ميدين كمي كينا نجاهن بها نجاهن وان كنرى ظلمي كنرى نجاهتها يعني صحابان دبتني جنان أكي جدًا شركي جتشون أست ظلمي جتشون أست مال إني الشرك شركي ظلمي جتشون شركي ظلمي أست آياتك أنا كيست بانا مكوني مال إني شركي لا تنافو لقمان أكي جد علم إساتين يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم إنما هو ظلم أسيكني إنما هو شركي لا warri agartee tawhiida qabatanii shirkii itti hin makini isaaniif nagahatu jira asittillee duniyaa tanarrattillee nagahan jiraatan aakirattillee ammoo nagahan jannata rabbii keessa jiraatanii jecha kanaaf obboleewwan tiyya inna min asbaabi فإن للأمن الفكري أسبابا وسبلا أمني فكريتيف سببا للجرا سبلة اللي جرا كرة اللي جرا أكسم أما اللي أسبابة اللي جرا منها التمسك بالكتاب والسنة أمن نجاحتهون كتابا في قرآن ربي في حديث رسول ربي صلى الله عليه وسلم قبطول فإذا سمعت أخي آية من كتاب الله أو حديثا من أقوال النبي صلى الله عليه وسلم يطلب منك عملا فلم تعمل به وتمنيت أنك لم تسمع فاعلم أنك منحرف فكريا نمني آيان ربي سرتي قرامته حديث رسول ربي صلى الله عليه وسلم سرتي قرامه حديث رسول ربي كانت دلقو ربده إنما هو ودور أجيفته بعده ودور أجاه يو بعده جت نمني يعني أكنا متاكي كيستي أرجمه أتي أمن فكران كان كي نجاهامتي فكران كان كي سليمامتي بيكي يجر واتو سكيس سجريجا ومن السبل والأسباب أكسم أما اللي كرر أسباب الرا وانت أغرتي أمني نما نجاه قولو طاعة ولاة الأمر بغير معصية الله عز وجل ولاة أمرنا ورا أمرنا ما موهن ورا أمرنا ما موهن وكما تولجتشون علماء تولجتشون دركما مالف يوم معصيتنا من أججين وأما معصية ربي ستنا من أججين دركما والصبر على ما لا يليق بنفسك واللبو كيتي في مل وان إسان الراسة أرقمرت أبسون سنرت صبرون دركما جن وكل من لا يجعلك تعمل بما ورد في كتاب الله عز وجل وبما جاء في سنة النبي صلى الله عليه وسلم وتسمع وتطيع بالمعروف وتنهى عن المنكر كناف نما قرتي كل نما ست رفو كتاب ربيتين حديث رسولات والرسول الأفين لقهون تولججون أمري إساء قرتي وان نتتأججو فرأجون أكسم أما اللي وان إن الراس الأورغو الرأوغمون إساء موتو فرقرأتون كناف نما فكران كان كي نقاهته هودا كنافو نمني وان أكسي الراس الأورغو أمو نما قرتي جليس نساء سوئي نما إسات صاحبومون هنتاني فهو جليس سوء منحرف فكر ضال منهج سوف تلحق به طال الزمان أو قصر نما كسيسا
haga feetillee jibbitu namni sun nama nagahaatii miti zamanni illee dheeratu isatti dhaqqabuu deemta kanaafuu agartee waan akkanaa irraa eeggatuun barbaachisaadha namni ati itti saahibdu nama gaarii nama khayritti si ajaju nama hamturraa si dhoorgu nama agartee waan adda addaa irratti si gargaaru tahuu qaba كناف ففي حديث المتفق عليه حديث متفق عليه كيستي عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبي موسى الأشعري رضي فمين نبي ربي كجرا إنما مثل الجليس الصالح فكين نغرتين نما غاري والإنتاء وجليس السوء نما بدا والإنتاء كحامل المسك ونافك الكير أكنما شتو باتوتي في أكنما مو بوفا أفوفوتي فحامل المسكي نمني شتوباتو إما أن يهزيك إما يوكا سيكنا يوكا فودي سيكنا ودوتي نجا إنغافتنو سيكنا وإما أن تبتاع منه يوكا ملقا كيتين الرابطة وإما أن تجد منه ريحا طيبة يو سي لينكنين يو الرلين بتتين رويها غاري حفورة غاري إرى أرغتا كرما كمينو نمني غارين نمني وني غارين برجرتو سفيدا جچولا ونافق الكيري نمني امو بوفا افوفو نمني تمتون جچا اما ان يهرق ثيابك يوكا كان كين الرافچاته افتا كان كيسر غغبدي واما ان تجد منه ريحا خبيثا يوكان ريحا منتنا ريحا فكتو ريحا يوكان حفورا اجاها حفورا بدا حفورا غرتي انتانه ارا ارغيتا كناف وبليوان كينا jiruu kana keessatti namni agartee nuti itti saahiboomuu qabnu nama hamturraa nu dhoogu nama khayritti nu ajaju nama agartee haqarratti nu gargaaru tahuu qaba namni ammootu waan hin taane dalagu agartee saahibni agartee sijaaraa saahibni ammootu waan agartee adda addaa waan mukaddaraat adda addaa nyaatu kanatti saahibuun nama balleessaa kanarraa agartee fagaatuun barbaachisaadha kanatti saahibuun qabnu nama khayri nu gargaaru nama khayri irratti nu gargaaru nama khayri irratti nu ajaju nama ammoo hamturraa nu dhorgutti hidhatuun barbaachisaadha kanaaf agartee namni wanti laalamuuni qariina isaatiin naam an ilmar'i laa tas'al fasal an qariinihi fa innal qariina bil muqaarani yaqtadi akkuma jedhame namarraa hin gaafatini qariina isaa irraa gaafadhu jedhame yoo namni inni itti hidhate suni namni inni waliin jiru suni namni inni waliin saahiba suni nama khayri ta'e fa huwa saahibu khayri inni illee akkasuma nama khayriiti yoo namni inni itti hidhate nama badaa ta'e nama gartee faayidaa hin qabne ta'e nama gartee haraama dalagu yoo ta'e inni illee gartee saahiba sharriiti kanaafuu namarraa hin gaafatini fasal an qariinihi wanni jedhameef isa kanaaf jechaadha wabillahi tawfiiq وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دعاة للهدى دنيا ودينا على منهاج خير المرسلين وبالحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين